هنا بقى ايه، العجينه بتاعتنا خلصت اهي. بنسيبها بس لما تستوي بس شويه كده اهو، وبعدين نخرجها ونحط عليها ايه بقى، عسل اسود كده. نقعد نرش كده نغرقها عسل اسود. خلاص. ما اعرفش انتوا بتسموها ايه عندكم، بس امي كانت بتعملها لنا كده. العسل الاسود ده احلى عسل في الدنيا. احلى بس بقى يا عسل. حموزه اللذيذه. انا دقته طعمه حلو. ايوه زي العسل الابيض طعم السكر شويه. ايوه، نقعد نعملها كده لحد ما العسل ايه يدخل فيها كده. اه سخنه قوي. ماشي. خلي بالك بقى يا ماما كده حرقت. ايوه نجيب كمان ايه شويه كده عسل اسود تاني. ايوه. هات كده حبه معاها عسل اسود. وندخلها بقى شويه كمان هنا اهو، شويه بس كده. سيبناها بقى شويه كده. بعد كده بقى هنطفي عليها البوتاجاز اهو الفرن، ونطلعها بقى. شوف الجمال، اخدنا لها بس غلوه بس كده مع العسل. شوف بقى الجمال، شوف الحلاوه. مانيش عارفه انتوا بتسموها ايه، احنا كنا بنسميها مشلتت. مشلتت بالعسل الاسود، تفحه. ماشي. تشيلها بقى، بتبقى طريه ازاي، بتبقى طريه كده. شوف العسل، هي طبعا سخنه اهي، بس انا هاخد حته كده عشان عايزه اكلها وهي سخنه كده اهي. شوف يا ولاد الجمال. كنتوا تعرفوا الاكله ديت ولا لا؟ يعني من زمان قوي ما عملتش الاكله دي. يا احنا كانت حلويات عندنا، كنا بنقول لها ماما عايزين نعمل مشلتت. اهي دوق بقى كده. الله. جربوها يا ولاد، جميله قوي.